علاش قليل فاش كتشوف متشردين ولا متسولين في الصين؟ ماشي حقاش بوليس كيجريو عليهم، هذا ماشي حل اصلا. قبل مدة طويلة في مدن كبيرة في الصين كانوا بزاف متسولين ومتشردين. في 2015 فتات حكومة صينية سياسة باش تقضي على فقر. كان سبب اللي كيخليو هاد المتسولين يبقاو في مدن وما رجعوش فين زادوا وكبروا هو فقر، انهم ما عندهم ما ياكلوا. وباش الدولة تعالج هادشي، حكومة بنات دركان ودوزات الضو وبنات ديو وقدمات مساعدة في مناطق فقر، وصيفطوا خبرات باش يعاونوه تطوى الزراعة والسياحة، شجعوا الشباب باش يبداو مشاريع في مسقط ديالو. مع وسائل النقل الحديثة ولات سهل على الناس باش يسافروا مناطق ريفية سياحة، وولات سهل حتى على مناطق ريفية باش انهم ينقلوا ويبيعوا المنتجات ديالهم في مدن. بزاف ديال الفلاحة ولاو كيدخلوا فلوس لبيع في المنتجات ديالهم عبر انترنت، وهادشي كيعاونوه باش بقاو في ارضو. بعدا هادشي كله واخا كيتقدم مدن بعض مميزات، فراح كيكون فيها معيشة غالية وعزيز ترود وضغط بزاف. وانتوما شنو الراي ديالكم في هادشي؟